الو يا عسلامة. يا عسلامة. معايا مدام ألفة برمضان. أي. شنو أحوالك، لاباس عليك؟ الحمد لله عايش. الحمد لله. En fait je suis فادي، أنا ناطق الرسمي لجمعية نظافة وإبداع. شنو أحوالك، لاباس عليك؟ عايش الحمد لله ça va. بربي يا مدام ألفة عندنا اكسيون باش نعملوها bientôt ان شاء الله، ويشرفنا برشا تكون معنا. قبل كل شيء بربي نحب نسالك، تنجم تلبس سفساريه؟ نلبس سفساري؟ اي. فين هذا؟ في l'événement معناتها باش نعملوا احنا اكسيون. فهمتش معناها نلبس سفساري. سفساري معناتها معروفة الحكايه، سفساري تونسي. نعرف سفساري، لكن اش معناها انا باش نجي نلبس سفساري لوين؟ ما هو خاطر نحب نظهروا الهوية التونسية والثقافة التونسيه، هذاك علاه حبيت نكونوا مع حاجة spéciale معناها، هذاك علاش. والله نلبس سفساري عمري ما لبست سفساري، ما نتخيلش روحي جاي نلبس سفساري معناها. والله ما نعرفش كونش تتعالى على الثقافة التونسية والهوية التونسية نتاعنا. ما نعرفش est-ce que السفساري معناتها ما تشرفش بيه باش تلبسوه. انت قلت لي بكلمه تتعالى توا. ما نعرفش خاطر l'action نتاعنا حبينا. علاش بيه الساعة، وعلاش تقول لي تتعالى؟ ما كيفاش نتعالى معناها؟ خاطر قلت لك ما لبستش سفساري معناها جاية فنانة لبست سفساري معناها نتعالى نتسمى. حابين نحبوا نعملوا حاجة spéciale معناها، هذاك علاش presque الكل فنان. حاجة spéciale جيبوا ناس normal ما مش معروفين يلبسوا لكم سفاسره. جايبين برشا معروفين مدام ألفة، سامحني. جايبين برشا معروفين مدام ألفة راهو. باش يلبسوا سفاسره؟ فما شكون باش يلبس سفساري، فما شكون باش يلبس قفطان وبرشا حاجات معناها. اي لا فما فرق بين قفطان وبين سفساري عايش خويا. باهي باهي باهي، نرجعوا l'action تاعنا. قبل كل شيء سامحني، ما يصيرش مش مشكلة سفساري راهو. قبل كل شيء سامحني بربي، وين السكنة انت؟ لا سامحني ساعة انت خاطر خويا ما عرفتش اللهجة نتاعك ما عجبتنيش. déjà انت من اللي بديت تحكي معايا تقول لي تتعالى معناها انت كي تجي. انا ما نقصدش تتعالى معناها بمعنى تتعالى مدام الفرح. لا سفساري شنو معناها؟ انا كي ما نحبش نلبس سفساري معناها انا ما نحبش السفساري ولا هوية تونسية. لا لا ما قلتش هكايا، ما قلتش هكايا، لا ما عندك حتى دخل بالحكاية. تتعالى على الهوية التونسية. لا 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 ما عندنا حتى دخل بالحكاية هذه، لا لا سامحني سامحني. انت ما فهمتنيش شنو هي الحكاية l'événement. هاني جايك هاني جايك، هذاك عليه هذاك عليه. انا تو باش نحكي باش نحكيو على l'événement. قبل كل شيء حبيت نسالك انت وين السكنة معناها باش نعرفوا رواحنا نجموا ولا معناتها عادي يمكن شي نطلعوا بعاد. في تونس على خاطر نهار l'action فما estafette باش تجيب les personnels، قلنا نجيبوك في ثنيه معناها. شنو؟ عندنا estafette باش تجيب les personnels نتاع l'événement، قلنا بالك يجيبوك في ثنيه وبالك تفطر معناتها في ثنيه معاهم كل شيء. انت لاباس خويا؟ معاو لاباس؟ والله الحمد لله لاباس. علاش فهم؟ لا يظل لي ماكش لاباس خاطر. باهي l'action هي في شكل تظاهرة. انا estafette انا شنو اللي قد تحكي يا اخي؟ والله العظيم هي باهي l'action تاعنا في شكل تظاهرة كبيرة باش ننظفوا فسقيه الاغالبه. شنو؟ نظفوا شنو؟ فسقيه الاغالبه omo javel وجو مع شبيك يا اخي. ما كلمنا برشا فنانين باش نعملوا événement action كبيرة. لا سامحني باش نعلق عليك انت توا على خاطر قاعد تخلوض، ما نعرفش عليك فاش قاعد تحكي. ما يسالش تنجم تلبس gants. قايله سخنت عليك يظهر لي. شنو؟ تنجم تلبس gants على جافيل ولا حاجة ما يسالش. لا البسهم انت gants على جافيل خير. علاش معناها حاجة؟ الو سامحنا بربي وقلقناك في القايله سامحني. لا دقيقة بركة ساعة انت خاطر انت ماكش normal وما تنجمش تكون normal، طالبني انا وتعرف انت روحك انت طالب معناها فنانة تحكي معاها في الحكايات هذوما الكل. انا تو عاودت هزيت عليك على خاطر نحسيك يا اما عبد نعرفوه وقاعد يسيب شوية ضمار في القايله، يا اما انت معناها. والله انا ما نقصدش نسيب في الضمار، انا عندنا اكسيون معناتها باش ننظفوا في سقيه الاغالبه معناها. مانيش بيك انا سقيفة الاغالبه وانا شنية الحكاية تحكي فيها يا اخي؟ لاباس في مخك؟ والله الحمد لله لاباس. اسمعني مدام الفه، مدام الفه باهي. شنية سقيفة الاغالبه زي زاد؟ في القروان. قدر لمي ضحك. مدام الفه قروان. مدام الفه شاركت معنا في micro caché Cap FM.